سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي يوميات حياة في تركيا. اليوم غادي نحتفلوا واحد الاحتفال شباب. انا تبان لي هذا الاحتفال اللي هو الشباب، اللي هو زعما تشجعي بنتك ولا ولدك على القران. انا بنتي راهي تقرا في الجزء، راهي قريب تكمل الجزء الاول، وتفاهمت انا والمعلمه تاعها باش ماشي غير انا، كاع الامهات داروها، باش زعما هكا تشجعيها كديري لها حفلة وكاع. وجدنا حوايج هكا، وجدت حوايج في الدار، باستا برا وباستا طورطه زعما شريتها من برا. Donc وجدت حوايج هكا. نخليكم مع la vidéo باش تكتشفوا شو وجدت، كيفاش وجدنا وكيفاش الديكور. ومنا الديكور قالت المعلمة هي اللي غادي ديرة زعما. انا عليا برك برك هاد الحوايج تاع الماكلة وكاع. وهذه هي، انا تبان لي هذه احسن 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 حاجة نديروها لولادنا، نشجعوهم خير من هذيك زعما هذيك تاع حفلة الجنين، حفلة منا، هذيك حوايج اللي زعما. انا تبان لي هذه احسن حاجة وفكره مليحة. نتمنى الامهات لو كان يكونوا ولادهم يقروا هكا قران ولا، نتمنى يديروها هنايا كامل اللي يديروها الاتراك، surtout اللي مدخلين بناتهم la crèche تاع هكا تاع القران كيما انايا. زعما ما شاء الله يعلمهم حوايج شابين ويعطيهم افكار شابين تاني. هذه هي البنات، نخليكم دركا مع la vidéo. مرحبا بكم، ما تنسوش تشجيعي. هنا البنات بليلة من قبل درت البوراك تاع السبانه. هي البنات جاي يهبل يهبل يهبل. هنايا قليت البصل. في العادة الاتراك ما يقلوش هذا السبانخ، غيديروهم direct هكا خضر، بصح انا بغيت نقليهم باش ما يطلقوليش الماء هذاك. شفتوا السبانخ فيهم الماء. اما لي حكمت البصل قليته، درت هذاك السبانخ السلق، ودرت الحبة الكحله والفلفل الاحمر تاعهم وهذاك الملح برك، قليتهم غاية، نحيت منهم هذاك الماء كاع، ومن بعدها زدت عليه الفرماج. وهنا درت هاد الخلطة هذه باش نسقي بها هذاك الورق تاع اليوفكا. اللي ما عندهاش الورق هذا تاع اليوفكا دير هذاك la pâte هذيك اللي يخدموا بها البقلاوه، هذيك اللي la pâte filo هذيك، وديك ثاني تنجمي تخدمي بها ويجي شباب ويجي يهبل وكاع. المهم انا شريت هذه وعندي هاد ال plat، غادي نخدم فيه هذا وغادي نخدم فيه هذاك، في هذاك الصغير. امالي هادو هما المكونات، هذا واش يستحق. وبصح كاع شكروني عليه وقالوا لي malgré زعما اجنبية بصح خدمتيه خير من التركية. اختي oui، الجزائرية متعيه التركية تجري والجزائريه سابقتها اختي، راني نشكر في روحي. المهم هذا هو، انا خدمت هنايا هذا، ديت منه غير شوية لبناتي هكا وراجلي وكاع، ومن بعدها الباقي زدتها على هذاك ال plat كامل، parce que ديت plat كامل هذاك الكبير. وهنا كي وصلت هنايا l'école لقيت déjà كانوا يقروا الصباح، تما لا لازم نوجدوا الديكور. وجدت هنا الديكور هذا كل شيء لصقوه غير بالسكوتش البنات، غير ب l'emballage، ماشي حاجة كبيرة. زعما كاش وحده تكون تبغي تدي فكرة ولا، داروا برك قماش اسود باش يبان ال couleur وداروا هذوك الاخر. انا هنايا كلشي وجدته، هذا جبته من الدار، هذاك الكاطو كنت déjà خادماته، الكاطو هذا ثاني كنت خادماته كان مخدوم، وهذيك الحلوة هذيك برك للبزوز كهدية كيما حنا نقولوا للولاد هكا. هنايا صدفت حطينا الباستا تاعنا. الباستا كان زعما على شكل كتاب، كنت دايرة فيها الحمد لله زعما اللي بنتي تدخل لقلبها قراءة القرآن وكما هكا، ومن بعد نحطها لكم مترجمة هنايا، والله نسيت الشهية. وهذه هي كما هكا، بصح فوتناها شابه شابه شابه، parce que هنايا البنات صرات لي هذه هنايا كي جات داخله هكا، وهنايا كنت نصور، ومن بعدها ما على باليش كي راعيت ما لقيتش التصوير، ما فهمتش. ديت هذا المقطع هذا اللي جاي بالطول، ديته من ال groupe اللي يحطوا فيه les vidéos هكا وكاع، كانوا دايرين تاني المدح والصلاة على النبي عليه افضل الصلاة والسلام والموسيقى، على بها قطعتها، ما نجمش حقوق الطبع والنشر. اما لي هذه هي هنايا عطاتها كتاب كهدية وفاتت بزاف شابه. وهذه انا بالنسبة لي هذه احسن حاجة. واحسن احتفال درته في حياتي، خير من هذوك الاعياد الميلاد، خير من هذوك مش تاع الجنس ال bébé وهذوك تاع مانيش عارف شتا هما. احسن حاجة درتها في حياتي هي هذا الحاجة، parce que دايرتها وفرحانه منها صدقه للولاد هكا الصغار اللي يقروا تما وكاع، منها بنتي شغل تتشجع وتولي تقرا القران وكاع. كاين في مقطع هنايا قريب ما نحيت لكمش الصوت، بغيت نشوفكم الفرحة، نوريكم الفرحة تاع الاولاد تسمعوها شغل تشوفوا الاولاد كيكونوا فرحانين وهكا. هذا هو القسم تاع بنتي، ما فيهش بزاف، فيه غير حاجة خفيفة، هم عاد ناقصين شوية، فيه بالك 15 هكا. بصح كل خطره كل ما يتقرا بنت قران ام تحتفلوا كيما هكا، الديكور عليهم هما، parce que ال décor عندهم، وانتي عليك غير باسطا. هذه جبته المعلمة هذا التاج وصاي، هذا هما.